وغادي نجيو لنقطة اخرى مهمه، واش المغرب فيه الفلوس ولا لا؟ وفيه ولا ما فيه؟ طبعا فيه. نعطيك مثال علاش فيه. اشنو هو مثلا دابا لا سولتك شنو هو المركز الاساسي او النقطة المهمة اللي عندنا كدخل المغرب ولا ما اللي كيساهم بشكل كبير؟ الفوسفات. غادي نجيو للفوسفات. اش كتعرف على الفوسفات؟ المكتب الشريف للفوسفات اللي ولا هو شركة دابا SA. والله ما كنعرف شي حاجة من غير هاد السميه. انا شحال كيدخل، لا كيفاش كيدخل، لا فين كتمشي، لا والله ما كنعرف. الفوسفات كيساهم في الدخل الخام ديال البلاد. لا، داكشي اللي كيتنشر. لا، غادي نقول معطيات حقيقيه. غادي نعطيك بشويه، انا هابطين 7.3 في ال PIB. في الميزانية مثلا ديال العام اللي فات ساهم ب 10 المليار ديال الدرهم، 10 المليار ديال الدرهم، donc مزيان. غادي نجيو لهاد الشركة ونشوف فين كتدور الفلوس ديال المغاربه. اولا.